من بلدنا اللي درابينها ما تنتهي. جاهزين؟ جاهزين، يلا. وأماكن ما تخطر على البال. رمضان كريم، أهلا وسهلا بكم. قصص نسولفها سوا. هاي وقفتكم وياي تسوى الدنيا ما بيها. السلام عليكم. وعادات نتعرف عليها يمكن تكون الأول مرة. يا أبو علي مالكم بالخلل. وكل شي جديد وغريب بين هن يكون أجمل. بين هن الموسم الخامس على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.